अल्जीरिया से ताल्लुक़ रखने वाले कारी जनाब कारी रियाज अहमद जीरिया अल्जीरिया से अदबन दरख्वास्त करते हैं कि वो आएँ और हम तमाम को अपनी तिलावत से महसूस करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. بارك الله. والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. ما شاء الله. والذين هم لفروجهم حافظون. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. الله أحسنت. جميل ما شاء الله جميل. والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. الله. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. الله الله. سبحان الله. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. الله الله. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. الله ما شاء الله أحسنت. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
يبعثون الله أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون الله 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 أكبر إن شاء الله. والذين هم على صلواتهم يحافظون الله أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون الله الله جميل ما شاء الله جميل أحسنت. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما الله ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما سبحان الله فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما الله ما شاء الله زين. فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر بارك الله بارك الله أحسنت. فتبارك الله أحسن الخالقين. الله الله أكبر. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. الله ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق
سبحان الله. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. الله بارك الله فيك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما
بارك الله أحسن. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلوا عليه ما شاء الله، بارك الله فيك. الله أكبر. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله. فأما اليتيم فلا تقهر. الله الله. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله. الله أكبر كبيرا. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. الله. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله الله الله. الله أكبر كبيرا. ووضعنا عنك وزرك. الله. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ووضعنا عنك وزرك الذي
ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم. ما شاء الله، بارك الله فيك، أحسنت.